مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس ومهنيين وبصحه جيده. ان شاء الله يلقى لكم الفيديو تاعي باتم الصحه والعافيه. بسم الله وعلى بركه الله، واللهم صل وسلم على سيدنا محمد. مرحبا بكم كامل، واللي اول مره يزوروا قناتي مرحبا بكم والف مرحبا. ان شاء الله تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس اذا عجبتكم القناه، واللي يزوروا قناتي وخليوا لي التعليقات. شكرا لكم بزاف بزاف على الدعم تاعكم، والله بهذوك التعليقات وكي نشوف عندي مشاهدات. صح انا عندي في قناتي مشاهدات قليله، بصح هذوك يشجعوني وخليوني يعني نقدر ننزل الفيديوهات. ان شاء الله ما تبخلوش عليا بالتعليقات الجميله باش نتحفز شويه، لاني كل مره نجي نحط فيديو لكن شويه نتردد هكذا، ما عنديش هذيك نتحمس للفيديوهات بزاف باش نحط فيديوهات. وهي الأهم في هذا كل كامل أني لأنه فيديوهات تقريب هذه اللي نحطها فيها إفادة مثل الأدوية، هذا الشيء ثاني هو اللي يخليني يعني نحط الفيديوهات مع أنها المشاهدات عندي قليل، لكن لأنه الفيديو يكون مفيد. كي نشوف هذوك التعليقات اللي يوصلوني على الأدوية، بخصوص الأدوية، والله هذا ثاني شيء يشجعني بزاف باش نحط فيديوهات. كاين اللي يتشكروني على المعلومات اللي في الفيديو، هذا ثاني شيء حفزني بزاف. في هذا الفيديو كما عودتكم في كما كل مرة نجيب نوع من الأدوية نتكلم عليه وعلى الفائدة الخاصة بهذا الدواء وطريقة الاستعمال وش الفائدة تاعو وش يعالج، كل شيء نتكلموا عليه. اليوم جبت لكم هذا الدواء تيموسيبتين. تيموسيبتين هو عبارة عن شراب مصنوع من الزعترة. كما على بالكم الزعترة مليحة بزاف، مهدئة للسعال وللحلق، خاصة إذا كان الحلق فيه تهيج أو آلام في الحلق ولا سعال. يعني هذا الشراب مليح بزاف لأنه مصنوع من الزعترة. كذلك يعمل على إزالة البحة. بالنسبة لي تلقى من كثرة السعال بزاف يتصاب الإنسان بالبحة. هذا تيمو سيبتين يعالج البحة، وكما قلت لكم يخفف الآلام والسعال وتهيج الحلق. بالنسبة للأشخاص اللي يعانيوا من الحساسية ما لازمش يستعملوا هذا الدواء، والناس اللي عندهم السكر كذلك يجتنبوا تناول هذا الدواء لأنه فيه نسبة كبيرة من السكر. وبالنسبة للحامل المرضعة تيموسيبتين لازم تتجنبيه نهائيا. الحامل والمرضعة لا تستعمل هذا الدواء. متفقين؟ العلاج الفترة زمنية لهذا العلاج والله الوقت اللي لازم تشربي هذا الدواء، مدة العلاج لا تفوق أسبوع، يعني لازم أسبوع فقط. إذا كانت أكثر من أسبوع وما زالت الحالة تاعك يعني ما بريتيش، يعني ما زالت ما شفيتيش منها مليح أو ما شفيتوش منها مليح، بالنسبة اللي يعانيوا من الحالات اللي ذكرناهم سابقا، يعني لازم يستشيروا الطبيب. مازيش تناولوا تيموسبيتين عفوا تيموسيبتين حتى تستشير الطبيب. وفي حالة إذا كنتوا تناولوا أدوية أخرى لازم نستشير الطبيب. واللي شريتوه إذا شريتوه من عند غير من عند الفارماسي لازم من الصيدلية، يعني لازم تسألوه على النوع الأدوية اللي راكم تناولوا فيها، تخبروه بالأدوية اللي راكم تناولوا فيها وباللي راح تناولوا معاه تيموسيبتين. اسكو تقدروا تشربوه مع هذه الأدوية والله لا. لازم تستشيروا الطبيب، ممكن يدير لكم تفاعلات الأدوية تكون تأثيرات جانبية غير مرغوب فيها. قلنا تسألوا الطبيب في حالة إذا كانت تتناول أدوية أخرى. وش نقول لكم فترات كيفية استعماله.
أو تناول تيمو سبتين من 3 مرات في اليوم بعد الوجبات، ما بين الجرعة والجرعة 4 ساعات. 4 ساعات ما بين الجرعات، و3 جرعات في اليوم. هو تيمو سبتين يقدروا يتناولوه الكبار والصغار، يعني ليس مخصص لفئة عمرية فقط، يعني من 3 سنوات فما فوق. فقط تختلف في كمية الجرعة. من 3 سنوات قلنا فما فوق، فقط تختلف في كمية الجرعة. اللي يكونوا في السن 12 فما فوق، قلنا 3 جرعات، والجرعة تكون لكل جرعة تكون 15 مليلتر. والأطفال من 7 سنوات تكون الجرعة 10 مليلتر. والأطفال ابتداء من 3 سنوات، أقل من 3 سنوات ما لازمش يتناولوه. من 3 سنوات 5 مليلتر، وكامل نفس الجرعة 3 مرات في اليوم. ما نزيدوش على الكمية اللي محددة اللي يجب تناولها في تيمو سبتين لهذا الدواء. انا ننصحكم صراحه، ننصحكم بالتناول هذا الدواء، لانه مليح بزاف وفعال للسعال، وخاصه الناس اللي من شده السعال تصيبهم البحه. يعني هو فعال بزاف، يلين الحلق وتزول هذيك البحه. وبالنسبه كذلك الاشخاص اللي عندهم المهن تتطلب منهم ارتفاع يرفعوا الصوت تاعهم، تلقى يتصابوا بالبحه، يعني من الصراخ، من خاصة المعلمات، ولا تلقى المهنة تاعو تطلب منه شوية الكلام بزاف ويرفع صوته بزاف، يعني حيتصاب بالبحة. تيمو سبتين ننصحكم به. راهو فعال في إزالة التهابات الحلق. هو فعال في إزالة التهابات الحلق. وإن شاء الله نكون فتكم في هذا الفيديو. ما تنساوش اللي شاف الفيديو يخلي لي تعليق ولو صغير، كلمة أو كلمتين للتشجيع، باش نستمر نحط الفيديوهات. واللي أول مرة زوروا قناتي قلت لكم إن شاء الله تشترك في القناة إذا عجبتكم القناة، وإن شاء الله نكون فدت ولو 1 من 10. هذا هو الفيديو تاع اليوم. ما بقى لي غير نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في فيديو قادم، إلى إن شاء الله، وإلى الملتقى. سلام.